الرياضة في مصر، بس يا ريت نتابع صفحة شير الفيديو، شوف احنا بنتكلم فيه. طبعا الفترة الأخيرة احنا كنا عانينا من هروب، يعني كلمة هروب أنا كاره أقولها، اللي هو اللاعب سيف شكري اللي هو لاعب المصارعة، اللي طبعا ترك البعثة في دبي وطلع على معتقد على بولندا باين أو على رومانيا. المهم الولد لاعب عمل بث مباشر او اتكلم بيقولوا له انت ليه سبت البعثه ومشيت، او ليه انت خرجت؟ قال يا جماعه والله انا مبقاش، يعني ابويا مش عارف يصرف عليا ومانيش عارف، ولما يقولوا لي هنعمل لك مرتب بعد ما ياخد ذهبيه 3 مرات على ما اعتقد، ذهبيه وبرونزيه وفضيه في 3 بطولات، يعني بطل اولمبي واخد يعني حاجه جميله جدا. يقول له هنعمل لك مرتب 750 جنيه في الزمن ده. 750 جنيه ايه؟ اللي هو وبعد كده قبل كده كان اللاعب احمد بغدوده اللي هرب برضه وساب المنتخب وطلع دول اوروبيه، وبرضه ابو قال ما ينفعش يبقى ابني بطل ورمز من مصر وانا مش قادر اجيب له كوتشي، او يقول الولد يقول انا بستلف كوتشي من اصحابي. هو هو ايه اللي بيحصل؟ امبارح اول امبارح احنا سمعنا ان سارة سمير اللي هو لعيبه رفع الاثقال اللي حصل على ميداليه ذهبيه او اكتر ميداليه ذهبيه، لما نعرف ان فريق تنس الطاوله سيدات تأهل او خد بطوله افريقيا او ممكن مرشح للاولمبياد، لما بص نلاقي في فرق يعني بتحصل على اماكن عالميه ميداليات ذهبيه وما بياخدوش فلوس، والاتحاد الدولي او الاتحاد المصري نسيهم. المصارعه والتنس الطاوله وكره اليد اللي هم مشرفينا دايما الفتره الاخيره اللي انا كنت بتابع فيها، كان دايما لهم انجازات عاليه. ما دول كلك ما بياخدوش ميزانيه لاعب كره قدم واحد قاعد على الدكه بره زي ما قالها اللاعب سيف شكري. كرة القدم انا برضه بعيد وازيد تاني، كرة القدم انت بتلاقيه عشان خاطر اللاعب ياخد مبالغ رهيبه في مقابل ان في لاعب تاني مش لاقي يجيب نفس كوتشي. ان البعثه بتقول هنعمل لك مرتب 750 جنيه او 745 جنيه، مرتب ايه ده اصلا؟ بتاع ايه المرتب ده اصلا؟ يعني ايه 745 جنيه؟ ولما ياخد بطوله افريقيا ياخد ذهبيه يقول هنديك 20,000 جنيه او 16,000 جنيه ويصفوا على ما فيش بعد الضرايب والدماغات والحوارات دي كلها. هو انتوا دماغكم عاملكم فين؟ يعني لاعب عنده عنده بدل الشقه 2 و4 وعنده عربيات والدنيا قايمه وقاعد عليه، مع انه اصلا بيكعبل في رجليه وبيلعب جوه في الملعب ما بيتحركش، وما دفعتوش ما بيجيبش. ولاعيبه تانية بتجيب ذهبيات وبيوصلوا بطولات عالميه وفي الاخر ما في شيء، وتيجي عايز تقول لي يبقى في رياضه في مصر؟ طبعا لا. لازم السيد وزير شؤون الرياضه يجدول الموضوع من جديد. مش كل حاجه مش كل بيتفرج على كره قدم في مصر، مش كل حاجه بيتفرج على كره قدم في مصر، مش كل واحد مقتنع اصلا بكره قدم في مصر، سواء كان اهلي او زمالك او المنتخب عموما. المنتخب قدم ايه لمصر؟ المنتخب قدم ايه لمصر؟ جبتوا ايه لمصر عموما؟ الفرق الموجوده 50 فرق في مصر، وكل واحد النهارده بيجري عاوز يدخل ابنه فريق عشان عارف ان ده المستقبل، ان ابنه هيبقى لاعب كبير والفلوس هنا. لكن لا مصارعه ولا كاراتيه ولا تايكوندو ولا الالعاب الفرديه دي كلها عارف ان احنا لازم في مصر. يبقى انا طب ليه؟ طب ما احنا لازم ندي كل لعبه حقها. انا مش عارف، يعني انا مش قادر استوعب مرتب لاعب 745 في الشهر. هو يجيب له ايه مثلا؟ ده مثلا يعني يجيب له ايه؟ مش عارف، يجيب له علبه لبن، اللبن غالي. يجيب له سندوتشين فول وطعميه على مدار ايه؟ كل يوم سندوتشين. هو ده المرتب اللي هم بيقولوا ده على لسان لاعب سيف شكري؟ ليه احنا الكوادر بتاعتنا بنحاول نخليها تهرب، نطلعها بره؟ ليه احنا نخلي لاعب يطلع يلعب باسم تاني ورجع قدام ده هرب ايه؟ وبقول لك مبعوث يقول لك مسؤول المصارعه كان بيتصل يرد ما بيردش، يرد على مين؟ يرد عليك ايه اصلا؟ هو انت ما بتعرفش انه يرد عليك؟ ما انا سبحان الله مش فاهم والله العظيم، يعني يرد عليك ايه؟ هو صدق خلع زي ما كتير من الرياضيين بيحاول يخلع ونفسه يمشي اصلا، ما لقيتوش ومش واخد حقه في بلده، يطلع يشوف مكان تاني ياخد حقه فيه.
لازم اعاده نظر للرياضه تاني في البلد، لازم اعاده نظره من المواطن ومن الحكومه. لا بصوا للاعب، اللي بصوا للعيبه دول، اللعيبه اللي بتعمل انجاز لازم ياخدوا حقهم، صح، حقهم معنويا وماديا وكل حاجه. مش كل حاجه لعب كره القدم. قدم ايه؟ عملوا لنا ايه اصلا بتوع كره القدم اصلا؟ انا مش انهم عملوا حاجه ولا يعملوا حاجه ولا بيعملوا حاجه، ولا احنا رايحين كاس عالم ولا كاس عالم جاي لنا. يبقى خلاص ركزوا على الالعاب الفرديه اللي فعلا بتخلي اسم مصر يتردد بره. يعني بنت تاخد تلاتة ذهبية أو ذهبية وفضية وبرونزية، واللاعب ده سيف شكر ده برضه نفس النظام. ازاي دول منسيين أصلا من الاتحاد المصري؟ بصراحة ربنا يا ريت يا ست وزير شباب الرياضة نظرة، نظرة للعيبة دول. سيبكوا من الكورة، ما عدناش نلعب كورة تاني، يا ريت، في أحوال بلدنا.